بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من
شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رزاق يا رزاق يا وهاب يا باسط يا رزاق، يا ملك يا قدوس يا وهاب يا باسط يا رزاق، يا سلام يا مؤمن يا وهاب يا باسط يا رزاق، يا مهيمن يا عزيز يا وهاب يا باسط يا رزاق، يا جبار يا متكبر يا وهاب يا باسط يا رزاق، يا مفرج يا ناصر يا وهاب يا باسط يا رزاق، يا كبير يا متكبر يا وهاب يا باسط يا رزاق، يا قادر يا مقتدر يا وهاب يا باسط يا رزاق، يا نفاح يا مرتاح يا وهاب يا باسط يا رزاق، يا مجيب يا رقيب يا وهاب يا باسط يا رزاق. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. الله لطيف بعباده ويرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده ويرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين، وإياك نعبد وإياك نستعين. يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى، ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك، إنك على كل شيء قدير. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك، وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين، صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض، من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل. ارزقني رزقا واسعا يا كريم. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا مسبب الأسباب، يا مبيد يا ودود يا وهاب، يا مسبب الأسباب، يا خالق يا بارئ يا وهاب، يا مسبب الأسباب، يا جبار يا متكبر يا وهاب، يا مسبب الأسباب، يا ملك يا قدوس يا وهاب، يا مسبب الأسباب، يا سلام يا مؤمن يا وهاب، يا مسبب الأسباب، يا حسيب يا بديع يا وهاب، يا مسبب الأسباب، يا مجيب يا رقيب يا وهاب، يا مسبب الأسباب، يا مهيمن يا عزيز يا وهاب، يا مسبب الأسباب. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الرب من المربوبين، حسبي الخالق من المخلوقين، حسبي الرازق من المرزوقين، حسبي الله رب العالمين. حسبي من هو حسبي، حسبي من لم يزل حسبي، حسبي من كان مذ كنت لم يزل حسبي. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم، بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. يا رازق المقلين، يا راحم المساكين، يا ولي المؤمنين، يا ذا القوة المتين، صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض، ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. آئبون تائبون عابدون ساجدون لربنا حامدون. صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ملك يا قدوس يا رازق المقلين، يا جبار يا متكبر يا رازق المقلين،
يا مفيد يا مدبر يا رازق المقلين يا معيد يا مبيد يا رازق المقلين يا حنان يا منان يا رازق المقلين يا بعيد يا قريب يا رازق المقلين يا حكيم يا قديم يا رازق المقلين يا شديد يا مبدئ يا رازق المقلين يا مؤمن يا مهيمن يا رازق المقلين حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء صل على محمد وآل محمد اقض عني ديني يا كريم اللهم اغنني بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك اللهم إني أسألك بقوتك وقدرتك وبعزتك وما أحاط به علمك أن تيسر لي من التجارة أوسعها رزقا وأعمها فضلا وخيرها عاقبة بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا الله يا الله يا رزاق يا رزاق يا رزاق هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا غني يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا غني سبحان الله وبحمده لا إله إلا الله
وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الله والله ربي لا أشرك به شيئا. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا الله يا الله يا الله، يا رب يا رب يا رب، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا غني يا رزاق يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم. لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار. لا إله إلا الله سبحان الحي القيوم. لا إله إلا الله سبحان الحي القيوم. لا إله إلا الله سبحان القوي الوفي. لا إله إلا الله سبحان العالم الغيب. لا إله إلا الله سبحان الملك النصير. لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد. لا إله إلا الله سبحان العظيم الباقي. لا إله إلا الله سبحان الكبير المتعال. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان العلي العظيم. لا إله إلا الله سبحان الواحد الأحد. لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق. لا إله إلا الله سبحان الخالق الباري
العلي. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الديان. لا إله إلا الله سبحان السميع البصير. لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود. لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الغني الرحمن. لا إله إلا الله سبحان الستار العظيم. لا إله إلا الله سبحان الصبور الستار. لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل. لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم. لا إله إلا الله سبحان العلام الغيوب. لا إله إلا الله سبحان الكريم الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس. لا إله إلا الله سبحان العزيز الوهاب. لا إله إلا الله سبحان القادر المقتدر. لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير. لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير. لا إله إلا الله سبحان الصمد المعبود. لا إله إلا الله سبحان الرقيب الحفيظ. لا إله إلا الله سبحان المحيي المميت. لا إله إلا الله سبحان المؤمن المهيمن. لا إله إلا الله سبحان الفاضل الشكور. لا إله إلا الله سبحان الولي الحسنات. لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. لا إله إلا الله سبحان الخالق المخلوق. لا إله إلا الله سبحان الحميد والمجيد. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إن الضحاء ضحاؤك والبهاء بهاؤك والجمال جمالك والقوة قوتك والقدرة قدرتك والعصمة عصمتك. اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك. إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رازق الطفل الصغير يا أبد يا سند يا صمد سبحان البرهان السلطان.
يا كافي يا شافي يا معافي سبحان البرهان السلطان. يا رازق الطفل الصغير يا نبيل يا دليل يا مقيل سبحان البرهان السلطان. يا فتاح يا نفاح يا مرتاح سبحان البرهان السلطان. يا بصير يا ظهير يا كبير سبحان البرهان السلطان. يا لطيف يا خبير يا مجير سبحان البرهان السلطان. يا رازق الطفل الصغير يا مفرج يا ناصر يا منتصر سبحان البرهان السلطان. يا تواب يا أواب يا وهاب سبحان البرهان السلطان. يا مدرك يا مهلك يا منتقم سبحان البرهان السلطان. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم. والحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله له الملك وله الحمد. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب.
اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجله وآجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجله وآجله فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك يا الله يا رحمن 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 يا الله يا رحمن. وأسألك بأسمائك الوضيئة الرضية المرضية الكبيرة الكثيرة يا الله. وأسألك بأسمائك العزيزة المنيعة يا الله. وأسألك بأسمائك الكاملة التامة يا الله. وأسألك بأسمائك المشهورة المشهودة لديك يا الله يا الله. وأسألك بأسمائك التي لا ينبغي لشيء أن يتسمى بها غيرك يا الله. وأسألك بأسمائك التي لا ترام ولا تزول يا الله. وأسألك بما تعلم أنه لك رضا من أسمائك يا الله. وأسألك بأسمائك التي سجد لها كل شيء دونك يا الله. وأسألك بأسمائك التي لا يعدلها علم ولا قدس ولا شرف ولا وقار يا الله. وأسألك من مسائلك بما عاهدت أوفى العهد أن تجيب سائلك بها يا الله. وأسألك بالمسألة التي أنت لها أهل يا الله. وأسألك بالمسألة التي تقول لسائلها وذاكرها سل ما شئت وقد وجبت لك الإجابة يا الله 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 يا الله. وأسألك بجملة ما خلقت من المسائل التي لا يقوى بحملها شيء دونك يا الله. وأسألك من مسائلك بأعلاها علوا وأرفعها رفعة وأسناها ذكرا وأوسطها نورا وأسرعها نجاحا وأقربها إجابة وأتمها تماما وأكملها كمالا وكل مسائلك عظيمة يا الله. وأسألك بما لا ينبغي
ينبغي أن يسأل به غيرك من العظمة والقدس والجلال والكبرياء والشرف والنور والرحمة والقدرة والإشراف والمسألة والجود والعظمة والمدح والعز والفضل العظيم والرباج والمسائل التي بها تعطي من تريد وبها تبدئ وتعيد يا الله وأسألك بمسائلك العالية البينة المحجوبة من كل شيء دونك يا الله يا عظيم يا عزيز يا كريم يا فرد يا وتر يا أحد يا صمد يا الله يا رحمن يا رحيم أسألك بمنتهى أسمائك التي محلها في نفسك يا الله وأسألك بأسمائك المخصوصة يا الله وأسألك بأسمائك الجليلة الكريمة الحسنة يا جليل يا جميل يا الله وأسألك بما سميته به نفسك مما لم يسمك به أحد غيرك يا الله وأسألك بما لا يرى من أسمائك يا الله وأسألك من أسمائك ما لا يعلمه غيرك يا الله وأسألك بما نسبت إليه نفسك مما تحبه يا الله وأسألك بجملة مسائلك الكبرياء وبكل مسألة وجدتها حتى ينتهي إلى الاسم الأعظم يا الله وأسألك بأسمائك الحسنى كلها يا الله وأسألك بكل اسم وجدته حتى ينتهي إلى الاسم الأعظم الكبير الأكبر العلي الأعلى وهو اسمك الكامل الذي فضلته على جميع ما تسمي به نفسك يا الله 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 يا رحمن يا رحيم أدعوك وأسألك بحق هذه الأسماء وتفسيرها فإنه لا يعلم تفسيرها أحد غيرك يا الله وأسألك بما لا أعلم ولو علمته سألتك به وبكل اسم استأثرت به في علم الغيب عندك أن تصلي على محمد عبدك ورسولك وأمينك على وحيك وأن تغفر لي جميع ذنوبي وتقضي لي جميع حوائجي وتبلغني آمالي وتسهل لي محابي وتيسر لي مرادي وتوصلني إلى بغيتي سريعا عاجلا وترزقني رزقا واسعا وتفرج عني همي وغمي وكربي يا أرحم الراحمين.